الفن يقرب المسافات، فرغم التنوع الثقافي في العالم إلا أن الألوان والأشكال والمنحوتات والخزفيات التي عرضت في معرض اتحاد الثقافات في دبي نالت إعجاب الحاضرين والمتابعين رغم تعدد الرؤى والثقافات لكل من حضر المعرض وتابع الأعمال الفنية. فعلا هو امتزاج للحضارات، فنانين من مختلف الجهات، بس اتصور الجانب العراقي هو الاقوى مشاركة من الفنانين الرواد الى نخبة من الفنانين الشباب، وفي فنانين عرب وفي فنانين اجانب. بدي اشوف كل التيارات تقريبا الفنية من حداثة الى كلاسيك الى معاصرة، وانا شاركت بالخط طبعا، بس حاولت شوي اقدم خطوة انه اقدم خلينا نسميها تعبيرية بالخط، الحفاظ على قواعد الحرف الكلاسيكية مع نحاول تشبيه النص او تصويره حتى المعنى يصير اكثر وقعا من الجانب الكلاسيكي. هذا اللي حاولت اقدمه، بس انا معجب جدا بالمعرض ومستوى طيب جدا حقيقة. سعيدة بلقاء هذا الكم من الفنانين وبهذه التجارب المختلفة. استخدم دائما الطيور رمز الطائر، لان رمز الطائر بالنسبة لي هو يمثل حرية الشعب، حرية البلد، بالاضافة الى حرية الانسان بشكل خاص. وعندي اعمال متحف بغداد الفن الحديث، وعندي ايضا في استراليا يمثل هم طائر الشمس. الطائر يعني وصول إلى القمة. المشاركة الواسعة وخاصة للفنانين العراقيين في معرض اتحاد الثقافات جاءت عبر عرض أعمال 130 فنانا على قاعة الأعواش الثقافية في دبي. هذه الأعمال كأنها حاورت روح الحاضرين في كل مفردة منها، سواء كانت قادمة من شرق الأرض أو غربها. لقاء كبير كان يضم فنانين من الدول العربية والأجنبية، أكثر من 150 فنان وأكثر من 300 عمل فني، وعندنا أعمال عراقية للفنانين الرواد وجيل الشباب أيضا، وحضور الوفود العراقية شباب عراقيين وكذلك من دول الوطن العربي. فصار كرنفال كبير، أتمنى يكون هذا الكرنفال في بغداد حتى تبقى الفنانين يجون وتبقى الحركة الفنية موجودة على مستوى الوطن العربي والعالم. والفنان العراقي أكيد معروف خاصة في الجانب التشكيلي، لأنه تاريخنا قديم، بابل وسومر وعاشور وحضارة وادي الرافدين. الأعمال العراقية لها طابع خاص ولها تميز. مشترك بأعمل 4 أعمال برونز تمثل جزء من واقعنا العراقي، اللي هو الأم من تروح للسوق وتتسوق، الأم وهي تشعر بجزء راحة لنفسها. الحمد لله يعني وفقت في دول أوروبية معينة، وثقت أعمالي في دول عربية أيضا. الثقافة العراقية ومستمد من حضارة إنسانية، فإحنا تابعين لهالحضارة. باسم الفضلي لبرنامج صباح الخير يا عراق، دبي.